Zombie Apocalypse. السلام عليكم ورحمة الله. إذا دائما في تصحيح تمارين المستقيم في المستوى، عندنا في التمرين التالي دو دروات، عندنا مستقيم ممثل بالتمثيل بارامتري ومستقيم ممثل بالمعادلة الديكارتية، يعني لو ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال لا دروات دي، وعندنا ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دلتا. الوغ السؤال الأول ديتيرميني ان ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دي. إذا المستقيم دي معرف لينا باش بالريبريزونطاسيون بارامتريك. اذا من خلال هاد الريبريزونطاسيون خاصنا نجبدو ان فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي و ان بوين كي ابارتيان على لا دروات دي. حنا كيف ما قرينا في التعريف ديال الريبريزونطاسيون بارامتريك اللي هي البروبريتي اللي درنا، هو انه لي كوفيسيون اللي عندنا مضروبين في تي راه هما لي كوردوني ديال الفيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. و تي الا خدينا تي اي عدد عوضناه في تي، لكن خاصنا نعوضوه فوق لتحت. يعني مثلا خدينا واحد نعوضو تي بواحد والتي بواحد الفوق لتحت. هذاك العدد اللي يخرج لينا في اكس والعدد اللي يخرج لنا في اكراك راه هما لي كوردوني ديال واحد النقطه تنتمي لهذا المستقيم. اذا ناخذ حنايا السؤال الاول دابري لا ريبريزونطاسيون paramétrique de la droite D. On a نسميو الفيكتور ديريكتور نسميوه U. on a U اللي هو لي كويفيسيون ديال تي بالنسبه للابسيس، هو لو كويفيسيون ديال تي اللي كاين في اكس هو 4، بالنسبه لوردوني هو الكويفيسيون ديال تي اللي كاين في ايكغيك هو 3. إذن فيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. إذن هذا هو الفيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. إذن نشوفو دابا ناخدو on pose que t égale à 0. alors إلا كانت t égale à 0 غتعطيني واحد النقطة، وهذيك النقطة راه تنتمي إلى المستقيم دي. نسميو هذيك النقطة بما أنها دي أ نسميوها بي. alors بي d'abscisse moins 2، حيت إلا كانت t égale à 0 غتعطينا في l'abscisse moins 2، إلا كانت t égale à 0 غتعطيني في l'ordonnée 0 appartient à la droite d. إذا نديرو الميثود الثانية ديال ديتيرمينون، هي باش نبقاو نخدمو ديما. إذا سوا ناخدو واحد بوان ان، دائما في الميثود ديال ديتيرمينون كناخدو بوان ان اكس اكغيك ان بوان دي بلان ام appartient à la droite d. هادي راه سي et seulement si que MB et U sont collinéaires. Yani si et seulement si que déterminant entre MB et le vecteur U égale à 0. Si et seulement si yani xb اللي هي moins 2 moins x y b اللي هي 0 moins y. وهنا u غنحطو لي كوردوني ديال u اللي هما 4 3 كاع 0. هادي سي اي سيمون سي. كيفاش كنحسبوها؟ كنضربو هادشي في موان 3، كنديرو موان ونضربو هاد 4 في موان y. إذا تولي عندي هنا moins 2 moins x fois 3 moins 4 fois moins y تساوي 0. إذن هادي si et seulement si que moins 2 fois 3 هي moins 6 moins x fois 3 هي moins 3x plus 4y
égale à 0. Si i seulement si, yani moins 3x plus 4y moins 6 égale à 0. Donc, D, l'équation cartésienne de la droite D, il y a moins 3x plus 4y moins 6 égale à 0. Vérifiez. يعني بالنسبة لي بوان اللي كينتميو لهذا ناخذ موان دو زيرو ونشوف موان دو زيرو واش كتنتمي. إذا موان دو عطيني 6 6 موان 6 0 وهنا 0 عطينا 0 صحيح. إذا خدينا تي إيكال 1 تي إيكال 1 تعطيني هنايا 4 موان 2 هي 2 وهنا 3 2 3 نشوف 2 3 واش تحقق لي هاد المعادلة 2 3 3 fois 4, 12. 2 fois moins 3, il y a moins 6, moins 6, moins 6, il y a moins 12. 12 moins 12, il y a 0. Alors, à dire l'équation cartésienne de la droite D. D, l'équation cartésienne de la droite D, il y a moins 3x, نكتبها في المعطيات، نقدر نحتاجها فيما تبقى من التمرين، moins 6 égale à 0. فهم؟ ندوزو دابا السؤال الثاني. Déterminer une équation cartésienne de la droite L, passons par A, أعطيك البوان A. كما قلنا اي باراليل ا دلتا. اذا اول حاجه نبدا منها هي دلتا. يعطيني ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات دلتا هي 2x موان y بلس 3 ايكال 0. اذا نجبدو دابا من ليكواسيون نجبدو الفيكتور ديريكتور. اذا بالنسبه لهنايا الوغ نسميو هذا الفيكتور ونسميوه في. الوغ في اللي هو موان بي A اللي هو اش موان بي ا يعني بي ديجا هي موان 1 اذا تولي هي 1 و 2 est un vecteur directeur de la droite delta. Et puisque delta en parallèle avec L, alors V est un vecteur directeur de la droite L. نفس الطريقة غناخدو دابا ان بوان، ناخدو واحد البوان سوا ام اكس ايكغيك دائما كنخدمو بها في الدوزيام ميثود في الديترمينون. ان بوان دي بلون الوغ الا كانت ام appartient à la droite L. دابا نبغي نحدد l'équation cartésienne de la droite L. هذه si seulement si الا كانت M appartient à L, alors MA راه en parallèle avec V. اذا déterminant ديال MA V égale à 0. اذا من هذا الديترمينون هي اللي تحدد لنا l'équation cartésienne de la droite L. Donc, déterminant de MA مع V كتساوي 0. Si seulement si que A عندنا هي 2 يعني 2 moins x 3 moins y وبالنسبة ل V راه عندنا 1 2 égale à 0. Si seulement si 2 fois 2 moins x moins 3 moins y كتساوي 0. Si seulement si 4 moins 2x moins 3 plus y égale à 0. Si et seulement si moins 2x plus y plus 1 égale à 0.
إذا إلا بغينا نفيريفيو واش بصح هذه هي ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات ان، نشوفو 2 3 واش كتحقق لي المعادلة. 2 3 2 3 إذا 2 هي موان 4، 3 بلس 1 هي 4، 4 موان 4 إيكال 0. إذا بالنسبة ل A راه كتنتمي، وعندنا الفيكتور ديريكتور ديال لا دروات دي ديال لا دروات ال هو موان 2 1 موان 2 1. هنا عندنا 2 2 1 يعني صحيح. الا ضربتي هذا في موان راه يعطيك واحد، هذا صحيح. إذن هذه هي ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات ال اللي هي موان 2 x بلس إيكال بلس 1 إيكال 0. مفهوم؟ دابا ندوزو للسؤال 3. Alors, باش نجاوب على السؤال 3 en utilisant la déterminant montrer que L et D se coupent en un point E à déterminer. إذا باش نبينو أن المستقيم L et D متقاطعين، خاصنا نبينو أن الديترمينون ما بين الفيكتور ديريكتور دو لا دروات دي اي الفيكتور ديريكتور دو لا دروات ال كتخالف زيرو، حيت الا كانت تساوي زيرو راه توازي. ناخدو الفيكتور ديريكتور دو لا دروات دي. on a eu اللي هي 4 3. on a eu et le vecteur est le vecteur directeur de D. Et V1 2. يلا درنا هنايا le vecteur directeur de L. On va trouver le déterminant. Déterminant entre U et V. Il y a U maintenant 4, 3. V maintenant 1 et 2. Parce qu'il y a 8 moins 3. Il y a 5. Alors, puisque le déterminant différent de 0, donc puisque L fois puisque déterminant différent de 0, déterminant entre U et V différent de 0, alors L et D se coupent en un point سميوها E. إذا كي تقاطعوا في واحد النقطة سميناها E. دابا نحددو E. إذا باش نحددو E خاصنا نمشيو للتمثيل بارامتري وناخدو هاد X و Y، التمثيل بارامتري ديال D، وناخدو هاد X و Y ونعوضوهم في ليكواسيون كارتيزيان دو لا دروات L. Et on a d'après la représentation paramétrique de la droite D, maintenant x égale moins 2 plus 4t et y égale 3t. Alors, دابا نعوضو هاد x و y في ليكواسيون كارتيزيان.
إذا تولي عندنا l'équation cartésienne de la droite L. تولي عندنا moins 2 fois x اللي هي moins 2 plus 4t. moins 2 fois x. هاي moins 2 fois x اللي هي moins 2 plus 4t plus y اللي هي t 3t plus 1 égale à 0. ودابا نلقاو t. إذا عندنا تولي عندنا 4 moins 8t plus 3t plus 1 égale à 0. إذا هنا تولي عندنا moins 5t plus 5 égale à moins 5. t égale à 1. d'où إذا t لقيناها هي 1. إذا غنقول دابا les coordonnées du point d'intersection du point E sont ملي لقينا تي غنرجعو دابا للتمثيل البارامتري. حنا لقينا تي، اذا دابا نعوضو تي بالقيمه ديالها وغتعطينا تمثيل، غتعطينا لي كوردوني ديال بوان او اللي هي بوان دانترسيكسيون اونتر دي اي ال. رجعنا لهنايا غنديرو اكس او égale moins 2 plus 4 lié 2 و y e غتكون هي 3 fois 1 هي 3. d'où e هي 2 3 et le point d'intersection entre la droite L et la droite D. On vérifie واش بصح هاد البوان هي البوان دانترسيكسيون انتر D et L. بالنسبه ل D فإلا عوضنا تي بواحد غتعطينا هنايا moins 2 3 2 moins 3 صحيح. 4 fois 1 هي 4 moins 2 هي 2 وهنا 1 fois 3 هي 3 2 3 صحيح. بالنسبه لدي راه كتكتمل دي. شوفوا ال الا عوضنا هنا 2 3 3 plus 1 هي 4 هنا 2 fois moins 2 هي moins 4 moins 4 plus 4 هي 0. دونك او لي كوردوني ديالها صحاح هما 2 et 3 وهي البوان دانترسيكسيون ما بين ال و دي. اذا الطريقه ديال انك توجد البوان دانترسيكسيون ما بين تمشي البارامتر المستقيم هو انك تشد هاد اكس و ايكغيك وتحطهم تعوضهم هاد القيمه ديال اكس والقيمه ديال بدلاله تي تعوضهم فاش في ليكواسيون. فاش تعوضهم في ليكواسيون كتلقى ايكواسيون دو بروميير دوغري غيكون فيها المجهول هو تي وتقلب على تي. فاش تلقى تي عاد ترجع للتمثيل البارامتري وعوض تي بالقيمه ديالها غتعطيك هادوك لي كوردوني هما لي كوردوني ديال بوان دانترسيكسيون ما بين هذاك المستقيم والمستقيم الثاني.